نصحني هذا الصيف ندير شي حاجة ندخل بها الفلوس في الانترنت. خويا، ماشي هذا is not the good path. نصحني بشي حاجة ندخل بها الفلوس في هذا الصيف. خويا، الا بغيت نقول لك شي حاجه، نقدر نقول لك اخويا، عطا الله ما دير. ماشي في الانترنت، تقدر تخدم à part انترنت على حسب المدينة اللي فيها. خويا، دير غير حمص كامون، راه تبيع وتشري، نكونوا واضحين. انت محتاج في هذا الصيف تعلم اخويا، خصك تقرا، حيت انت دابا الا كنتي ما تلقاش الوقت فاش تقرا في الصيف، سير تقرا. تقدر تخدم وتقرا، خدم في ارض الواقع، لانك ما كاينش شي حاجة احسن من ارض الواقع. خدم في ارض الواقع وسير قرا كيفاش تكون راسك في انترنت. راه كاين بزاف ديال الجهال، ملي تنقول هاد الهضرة تيضحكوا عليا، ولكن راه جاهلين. ما يمكنش تقدرش دابا واحد في عمره 23 عام، 24، 25 عام، باقي برهوش، باقي ما شاربش عقلو، فهمتيني؟ يعني هادشي خصو واحد الوقت طويل باش يفهم، خصو واحد المسيرة باش يوصل، فهمتي؟ خصك تقرا اخويا، راه الا ما قريتيش غادي تكون جاهل وما غدير والو في الانترنت، تكون على يقين. واخا يبان لك شي واحد تيدخل شي ريال، راه تيتقاتلوا مساكن، فهمتيني؟ ها داكشي خصو اللي يجي يوريه اش يدير، تيوقع ليه مشكل قدامك وما تعرفش يفكو. انا سير قرا اخويا، خصك تتعلم. ودابا كيفاش نتعلم؟ واش خاصني نتعلم؟ وهادشي راه ديما كنقولو. ولا خاصينك الفلوس اخويا، سير قرا اخويا. وفي العشية مثلا كان عندك كورنيش هذا، عطا الله دير غير ببوش، عطا الله ما دير الله تتبيع. راه دابا بنادم يقدر تيضحك عليا في هادشي اللي تنقول. الناس راه داروا الديوره غير من الببوش، الا ما فراسكش. عطا الله ما تبيع، سير la plage النهار كامل، ولا دير واحد السويعه ونعاود نمشي نقرا. انت محتاج تقرا اخويا. انا راه تيعذبني انا واحد في خاطري، تلقاه في عمره 20 عام، 18 عام، تيبدا يقول لي بغيت ندخل الفلوس. شنو الفلوس غتدخلها صاحبي؟ سير قرا صاحبي. حتى الهضرة العقل نبداو نكذبوا عليكم، راه من غدا تلقاوني اكبر كذاب، نبدا نكذب عليكم في هذا السوشيال ميديا. والله تنبقى نعطيكم الكذوب غير على عينيكم، ونضيع جيل على قدو. بغيت المعقول هو هذا، بغيتي الكذوب، عطا الله اللي تيكذبوا، سير عندهم. السلام عليكم.